سلام جميعا. بدي أقول لكم عن قصة صارت اليوم بكفر جوز ببناية علي أحمد. في كلبة من شهر ونص خلفت هونيك تحت بالحقلة. الجيران مش متضايقين إلا في إنسانة نزلت ضربتهم امبارح، هي من سكان البناية أكيد. ضربتهم امبارح بسيخ حديد، واليوم راجع مكفي عليهم. واحد مفتوغ راسه وداعسة على واحد مكسرت له ضلوعه. مثل ما قلت لكم القصة صارت بكفر جوز النبطية ببناية علي أحمد. أنا حبيت شارك معكم هيدول الصور. أنا هالقد قدرت صور صراحة لأنه المنظر يعني ما قدرت أتحمل، وخصوصا أنا من محبي الحيوانات أصلا. فيا ناس، الرحمة بهالحيوانات البريئة اللي ما بتقدر تدافع عن حالها. يعني هيدول كلاب عمرهم شهر ونص، مش ذنبهم إنه أمهم خلفتهم بالحقلة. ما عليه، ما في مأوى، ما في شي. ف شي عن جد اللي وصلنا له شي بحزن.